دروك كنت نطلع فيسبوك، خرج لي فيديو تاع سيفو. سيفو خونا supporter تاع مدريد، قال لك في هذا الفيديو، قال لك احنا كانصار ريال مدريد ال finale هذا تاع Coupe du Monde ما شغل ما راك رايح العرس ما راكش معروض فيه. هذا ال finale فيها غير les Catalans، غير الجواره تاع البارسا، جواره تاع البارسا في الارجنتين وجواره تاع البارسا تاني في اسبانيا. كي شغل انت كمدريدي علاك رايح تتفرج؟ قال لك دير النيف وما تروحش تتفرج، قاطع هذه la finale. mais شفت فيديو انا قاعد غير نضحك وقيت عندها الصح. دروك انت في finale هذه غادي كي تروح القهوة مع اصحابك كاع سيبورتو البارسا، غير انت في وسطهم مدريد. انا واحد من الناس ما غاديش نتفرجها، ولا تفرجتها نتفرجها في الدار، ما خاصنيش ترشقوا بيا اصحاب بارسا. هاليك هذا ال finale هذا ال partie تاني الانجليز فرنسا، قال لك حطوا لهم شغل راهم في عرس وحطوا لهم يتعشوا وحدهم، حطوا منهم العين شغل ما راكمش معروضين، غير هاكو تعشوا وجبدوها. دروك انت كمناصر ريال مدريد وين غادي تتفرج partie؟ في الدار ولا مع صحابك ترشقوا عليك، ولا وين غادي تتفرجها؟ تحياتي لكم.